مساكم خير وعافية حبايبي، وصيامكم مقبول. هاي هنا لازم التمرية يوميا نسويها طبعا، والعصير، اللبن، العمبة هاي أنا مسويتها، والسلطة، ومحضرة القلاصات والطوس للشوربة. ابقوا ويانا وشوفوا فطورنا اليوم. وهاي هنا البوتيتا مالتنا استوت، راح نرفعها. وإن شاء الله فطورنا اليوم يعجبكم، وسهمنا وسهمكم العافية، وربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. وهاي هنا شوربتنا، شوربة العدس اللي الكل يعرفها، ربي يزيد ويبارك. حضرتها، استوت، طفيتها هسه، وما شاء الله. واليوم فطورنا نواشف حبايبي، شوية نغير من المألوف، من التشريب، من التمن، البرياني، نغير من هاي الشغلات ونسوي شوية نواشف حبايبي. ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله زينين. هنا أنا طبعا عندي تمن باقي برياني، راح احميه واضيفه للفطور مالتنا. طبعا وجوده من الموجود، وخير وبركة، وربي يطعم كل جوعان بحق محمد وآل محمد. وهاي هنا شعلت اللمبة هاي وخليت الشاي. أول ما أخلي المي يفور وبعدين أضيف الشاي وأخليه تكتك على كيفه، منا على ما نفطر يصير أطيب شاي، وشاي مهيل وهادئ على كيفه متخدر. وشلونكم ويا الشاي؟ واللي متعلم على شرب الشاي شلونه بالصيام؟ هذا شاينا حضرناه إن شاء الله. وهاي هنا حبايبي، صيام مقبول، وربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. هذا كان فطورنا، وخيرات من الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله تبارك الرحمن، ربي يشبع كل جوعان بحق محمد وآل محمد. واللي هنا نجي نهاية الفيديو مالتنا، وسهمنا وسهمكم العافية. نحن سلالة نفسها طيب على الأكل، ما سمعتي طب الجرة على أمها مو على تمها. اها، هلا فهمنا قصدك انه انا.